اه يا خوتي، واش راح نقول لكم؟ طاحت بيا، لقيت القراية ما تخرج. السلام عليكم، معكم الفتى المتخرج. كما على بالكم كامل يا خوتي، دوكا راني محبس اليوتيوب، يسمى سييت نحل مشروع نسترزق على روحي، سييت نحل الكاركوطي. كيما راكم شايفين هنا محاكي الكاركوطي، لعبة من صنع جزائري، الدبلجة جزائرية. اليوم يا خوتي، اليوم لازم لك تبناج باه تكمل هذا الفيديو. باركوا لي، قولوا لي مرحبا بك. نحط لكم ال link تاع هذا المحل في ال description. رانا خدامين خوتي يوميا 24 ساعة على 24. اي واحد يجي واي واحد من المتابعين نريقليه، نزيد له المايونيز. ريقل ريقل، بسم الله على بركة الله. هنا رانا هزين المغرفة تاع سبونج بوب. واش اوه، الرحمن الحراشي راهو هنايا. اوه خلاص، خلوي خلوي خوتي، مريقلة مريقل. هنا عندك الاستغفار، استغفر الله، استغفر خوتي، استغفر. نسترزقوا هذا حبيبنا. داير تلفزيون، دير لنا النشرة، دير لنا النشرة نشوفوا كون يجيب باكي. خوتي هنا اسمع، دير لنا الاخبار. حبيبنا غاب شهرين ولا غامل. يا خوتي، نفتحوا المحل نسترزقوا باذن الله. هنا عندك فوطوات، حط لكم فوطو تاع العاصمه، حط لكم فوطو تاع غردايه. انا تبالي السيد هذا من غردايه. طفي طفي تاع copyright مع الاول. المهم قلت لكم، السيد هذا باين من غردايه. ندخلوا نشوفوا واش عندنا هنا. عندنا الفهرس تاع الاسعار منا. ذب يا حبيبنا، حط la poubelle قدام الماء. كان يجيو les contrôles درك كيف تصرا؟ كاران 14، ال frites omelette 15، الكبده 30، marinée 25. معليش مريقله. دوكا يا خوتي راح نبداو نسترزقوا. كيما قلت لكم، l'anglais ما توكلش الخبز. الف خوتي، اللهجة الجزائرية اسطوريه. عندك هنا تقدر تطبخ الكاران، لازم لك المقادير، ما كانش المقادير. عندك ال compteur هنا، تخلص تريسيتي، تصونا الغاز منا. هنا وين تغسل يديك، ما على باليش طيب. صح، دوكا كيفاه نبداو نطيبو؟ قال لك خلاص الخبز في المخزون، ونروح للمخزون. اوه سليماني، قالوا لي باللي وليت تبيع الماكلة كي يا سليماني، يا سليماني، l'anglais ما توكلش خوتنا. الاخر ال PC، PC لازمك تلحق مستوى 3. هذا واش المخزون؟ المخزون منا نشريو. عندنا البطاطا، عندنا البيض، عندنا المايونيز. بطاطا ب6000، نشريو شوية بطاطا، بعد نشريو شوية بيض بعد نريقلو الجماعة frites omelette. مع الاول يا خوتي نروحو بالعقل باه من ميزانية قليله، الواحد يساعد روحو. عندنا الحمص، عندنا الخبز، كثروا كثروا خوتي الخبز. او عندنا الكبده منا، الكبده شحال؟ 40، الدجاج 35. مريقل مريقل. نروحو يا خوتي، اول خطره نحل حانوت. بسم الله، بسم الله على بركة الله. هيا طلع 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 طلع. هيا يا جماعة، هيا يا جماعة. وش عندنا في المين؟ ايه كراطيطة كراطيطة. يا حبيبي، يا حبيبنا، هيا ما تاكلش. مريقل. اوه، اول زبون. هذا نتهلا فيه خوتي، هذا نزيد له مايونيز. هيا يا خويا تهلا، سواندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. العزيز يهضر. اوه مادام تهضر نعطيك كبده، انت تستاهل تستاهل. اصبر 5 دقائق حبيبنا، دوكا نضربك بكرانطيطه. ايه كيف قلت لي حبيبي، مالا انت اول زبون. معليش مريقله مريقله. وين راهي الكرانطيطه؟ هذه ال frites omelette، لا لا هذه. خويا وحدي وثقيل كيما هو. عاود عاود، واش قول؟ ايه راه اخرج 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 من نوض نوض حبيبنا. قلت له اول زبون صرني. اخرج اخرج، ما تشوفش في خير. اخرج، ما تدورش وراه، اخرج. استغفر الله يا اخي، شعب يا اخي، يا اخي شعب يا اخي. واحد يحل مشروع راح يسترزق على روحه، يجوا هنا. هاي déjà ما نخدم شيء، هاي ما نخدم شيء. اوه عندنا فريجيدار تاع الكازوز. مريقل. كلام ما عنده حتى معنى. حبيبنا على بالو بلي مستحيل نقراوها. كوكا كولا شرب هنا، موت لهيه. عندكم هنا الايزم منا. حل حل يا خوتي، انا ما تخرجش عليا هذا. او يا خوتي قرنطيط، فوت فوت. معليش مريقلة. او هذا تاع قبيل، شوف ما بكلها تعاودها ما نجهلش عليك. هيا خويا تهلا، سواندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. مريقلة، اصبر 5 دقائق تكون عندك. هذه واش؟ لا لا، هنا الكاران. وش قال لك؟ مايونيز، زيد له المايونيز. مريقلة، هاو المايونيز. هروح، كفا كفاية. اصبر ما تروح، اصبر ما تروح. يا ما قدرتش نهزها، اصبر ما تروح. وحدي وثقيل كيما هاك. يا ودي ما قدرتش نهزو، ماشي ثقيل، كاسكروط اللي ثقيل. اوه بيان بيع خويا. الصند. اوه الحمد لله يا خوتي، هزها في sachet وراح. كل هنا العزيز. هذا يا خوتي باين انسان شكام في حياته. هذا هو اللي يحسن الاداره. نزيدو نطيبو en cas كش ما جا واحد. هنا عندنا ال compteur. السلام، وش الحالة؟ سكينة كيما موالف، خف روحك شويه، راك تعرف الخدمة وراها مزيره الحالة وتعرف. يا ولدي، شكون انت قال له كيما موالف؟ شكون انت حبيبنا قال له كيما موالف؟ خوتي هذا يتصرفوا على، معليش، لا علينا. قال لك كاران. يا الصديق. زيد. راني ريقلي له مازالني نستنى. كاران، حط له الهريسه بالقو تاع الذبان. هيا، بارك الله فيك. وبيع له عزيز، العزيز وش هو؟ قول صح. A few تي اي دي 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 حلينا مشروع. انا يا خوتي خلاص راح نتزوج مور هذا المشروع، صاي خلاص نولي ندخل دراهم، نولي نزليكم، نولي ما السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. مريقلة. لا، كارن مع مايونيز، تستاهل حبيبنا. اصبر دركا توجد، شوف تروح، انا قلت لك واش كاين. حبيبنا، هاوي رانا نباتو. معليش معليش، ما نتقلقوش ما نتقلقوش. كيف قلت لي؟ كارن مع مايونيز، كارن. يا حبيبنا، ما انا نروح. كيف تروح؟ اروح اروح. بزاف. ارواح اليوم السقف دختة دومونديوتو ورا ما زيدش ترجع، ماناش محتاجينك. يا انا خوتي كون نكمل بها هكا راح نخرج بالخسائر. بقى لي الكاسكروط هذا، شكون راح ياكل دوك؟ شكون راح دوكا؟ نبريباري قبل ما يجيو الناس. الناس هذو يا خوتي ما عندهمش الصبر. واش خويا، ريقلنا واحد. تستاهل تستاهل هاك. دومونديتش هذا هنايا، تبان لي ذا مش تاعي، لا. يا ولدي، هو demande هذا تاعك، ما تاكلش. ادي السقله، طيح طيح، اخرج ما نشوفش في خليقتك. كي نقول لك تاعك قول تاعي، كول وبلع. راك تسمع؟ راك تسمع ولا ما تسمع؟ ما تجيش ترجع، ما تجيش تشوف خليقتك هنا في المحل تاعي. يا ريقل راح زيد طيب لهم يا خوتي، الكاسكروط هذا ما عرفتش ان شاء الله قريتش هنا. حبيبنا قرب جوز، مرحبا مرحبا مرحبا. يا ربي دوموندي. السلام عليكم خويا. كاسكروط. ريقل كارن ريقل معليش. ساندويتش. لا اله، كيف راح نديروا له خوتي هذا؟ راح نطيشوه دوكا والله. كيف نديروا له؟ راك غلط في الوصفة يا صاحبي. يا ماني عندنا شي مانيش غلط، هذا هو الكاسكر. الله غير الله غير طيشناه يا خوتي. هيا رجلي حبيبنا، الوحدة ما كان نروح. اسمع، اروح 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 اروح، طيشتو على جالك. يا ما تخلينيش نطيحو لك، ما تزيدش ترجع يا الشكام يا الكافي. يا خوتي، رانا نبيعو بالخساره على بالكم. واش خصك انت ذاني حبيبنا؟ وما هيا تقوليش خويا، ما تهلا، تصبرش. ساندويتش. كارن قبل مع ما هريسه. يجي يا غاشي. مريقله، هز منا. ربي يعاون خويا. ارجع ارجع. اوه صح، طلعت المستوى تطويرات، حلينا frites omelette. مريقله مريقله خوتي. كيف هنا نطيبو؟ ايوه، منا طيبنا، نروحو نشوفو كش ما خصنا باش نزيدو نشريو. خوتي الناس هذو ما يصبروش، لازم تشري، لازم كاسكروت وجدو بعام قبل ما يجي ولا بسمانه قبل ما يجي. شغل يعيط لك في التليفون يقول لك ريقل لي كاسكروت، ما تعرف فهمتش. الخدمة وراها مزيره الحالة وتعرف. يا ودي روح، ما تصرنيش، قال لك تعرف. روح هز كاسكروت تاعك وخرج علينا، خرج اخرج. يا الصديق. دير له صحيح الهريسة. عزيز. روح برك روح. شكون دارك ال dégradé هذه الفايحه؟ شكون؟ ما تزيدش ترجع، ما تزيدش ترجع. انا قلت خوتي الا كان كملت نخدم هكا يسموني سمانه infirmier. دوكا نستناو الزبائن. منا شرينا المخزون، كش ما خصنا. السلام عليكم خويا. راني جاي حبيبي، راني جاي، دقيقة برك دقيقة برك، راني منا نريقلي في الامورات، دوكا نجي. واش خصك؟ واش خصك؟ سكران. يا دوكا حبيبنا، يوجد. هاوي رانا، إيه، باتو. بنات، ما عندي. كاينه، هز مايونيز. يا بيع الله ساندويتش. يحفظك الشيخ. العزيز تستاهل، الخطرة الجاية انت ارواح، انت باين انسان انتيك، انت باين وليد فاميليا. خوتي لازم نشكم لهم راهم يرجعوا، لازم ندير لهم الزيت كيما اي الاخر ما يلحقش، الاخر ما والشيخ ريقي. يا ولدي تستاهل، انت عينيا مدهم. لا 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 لا، قلت الزيت بصح ماشي لهذه الدرجه. هيا الساندويتش تاعك، اخرج ما نشوفش فيك، ما تجيش ترجع هذيك. اوه اوه، اسمح لي ضربتك غلطه حبيبنا. ورا الساندويتش تاعك ديتو. اي ريقلي. وهذه هي يا خوتي، هذا هو المحل المتواضع تاعي كما راكم تشوفوا، عندنا الكراسي، عندنا طوابل. مرحبا، تفضل تفضل خويا العزيز. هذا باين كران، نقدروش هيا خويا، تهلا. نقدروش ساندويتش ندخلوا فيه عليهم. طريق قبل ما يجي الغاشي. مريقله مريقله، دوكا نتهلا في حبيبي. كاران مايونيز. ربي يعاون خويا. الساندويتش تاعك. خلاص خوتي، بداو الدراهم يدخلوا، بداو الدراهم. ça y est ça y est، سمعنا نزليكم خوتي، سمعنا ما تزيدش تشوفوني هنا. الواحد يروح يتزوج على روحه، يروح يبني المستقبل كما يقولوا. هنا عندنا ال PC تاعنا، هذا وين حل تريسيتي، خلص تريسيتي 39، معليش دراهم كاينين، خلص تريسيتي. البيدك سر البودي اكسبريس، حنشريو هاد الدوزان من عند البودي. عندنا مقلة، عندنا four، عندنا القلاية. مريقلة. المنافسة انت الشيف برما، الشيف سليماني، الشيف كوكو. الشيف برما فاتني في المبيعات. لا، اني جايكم اني جايكم، مريقلة، اني جايكم. جوجل علاه دار لنا جوجل؟ ايه اليوتيوب، نحوس على روحي ما نقدر. هذا الفايبر. يا خوتي ما حطنيش هنا، لعبه فاشلة، ماهيش مليحة، ماهيش مليحة اللعبة. مادام ما حطيتنيش هنا لعبه ما درناش من الاخر. déjà المايونيز تاعك مالح بزاف. ما ايا دير لنا شوية دحمان نتخلواو خوتي. مرحبا بك خويا العزيز، اليوم راني costaud، اليوم نتهلا السلام فيك، زيد لك عليكم. المايونيز. واش ريقلنا خويا، ساندويتش ريقلنا واحد. كاين او ما كانش. اصبر شوف تروح ما نتفاهمش انا وياك او يغيظني الحال من راني مازال نستنى. ما تراحش، اصبر اصبر. ان في الصبر ان في الصبر ما على بال. زيد له المايونيز، ما تروحش ما تروحش، اصبر. نعم واني قلت لك ما تزيدش ترجع، ما تزيدش الكرانديطه هذه لازم نطيبها بسمانه قبل ما يجيو. هذا ما عندهمش الصبر، هذا يلحق يقول لك عندي سمانتين وانا نستنى هو هذا وين دخل. إيه الكاسكروط هذا ما تقوليش. يا خويا تهلا ساندويتش. هذا راح فريق قبل ما يجي نطيشها. الغاش. لا اله، نعمة ربي كيف نطيشها يا لا اله. طولت، راني في نص ساعة نستنى. اسمع اروح اروح اركض اركض. مانيش قاعد قلت لكم خوتي منين يطيبوا الفريت؟ خلاص لي الفريت كيف نطيبوا؟ كاين غير كرانطيطه. لا اله، ما تقوليش ثاني glitch في اللعبة، كيف نديرو؟ شريوها من ال PC الفريت هذا. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. ساندويتش كاران مع هريسه، كاين بالمايونيز، المايونيز مليح. راني نقول لك هز غلط هز. في الوصفة يا صاحبي. عاودنا نشوف ساندويتش. انا نغلط، déjà ما نخدمش معاكم نتوما، ما درناش نتوما خوتي. ما عرفتش كيفاه يطيبوا الفريت حبيبنا هذا على عقة الحالة هكا. كيف نطيبوا الفريت؟ منين راح تجيبوها؟ منين راح اي تحت القرنطيطه، اي تحت القاجوات هذا هو. وين راح شرينا البيض، شرينا البطاطا، شرينا كلش. السلام عليكم. وين رحنا؟ وجد لي ساندويتش يا frites omelette ودرناها، انا مانيش لاقيها. يا الصديق راني مازال نستنى. يا يستنى والله خبط راسك في الفريجيدار هذاك. ما نخدمش، راه déjà ما تصرنيش، راه déjà tricot هذاك تاعك باين باللي فيه. خوتي ضربت ساعتين ما لقيتش كيف اطفى علينا انت، لا نخبطك الحيط نكسر. عدنا خوتي بعد 1000 محاولة واخيرا الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون. دوكا نقدروا نحلوا، دوكا نقدروا نخدموا، دوكا ما نتقلقوش مادام لقينا كيف يطيبوا الفريت. حبيبنا حاطها قدام الفقله، المقله ماشي الفقله، حط المقله وحدها، حط ال four وحده. السلام عليكم واش خصك خويا. انت؟ ريقل تستاهل ريقل تستاهل، ساندويتش. مادام لقينا الفريت تستاهل. واش خصو؟ هريسه، ريقل له الهريسه. يا هز، يا تهلا تهلا. يا ودي الله يحفظك الشيخ، والله ساندويتش يعطيك الصحة. السيد مازال ما ذاقوش قال يعطيك الصحة. بنزيد لك المايونيز، ما نزيدش، راه يا الشكام راه. دوكا نحطو الفريت طيب، نحطو منا. تفضل تفضل السلام حبيبنا، عليكم تفضل. واش خصك؟ واش خصك؟ معليش ريقلنا انت باين هذا ساندويتش. وين جيت من السطاد، بيش تبيشه ساعة تريكو تاع الجزائر. رجلي له وحده كاران، زيد لها الهريسه. يا هز. خوتي بدينا ندخل. قلت لكم يا خوتي déjà هذا وين دخلنا 100 mille. لا راح نتزوج، راح نزل لكم صايد. تزيد تشوفوني هنا خلاص، هذا هو اخر فيديو déjà. هنا مادام دخلنا شوية دراهم نشريهم سلعه خير ما نروح ناكلهم. اشري البطاطا، اشري المايونيز، اشريو السلام عليكم خويا. الخبز يا ريقل خوتي، الناس ريقل يموتوا على ساندويتش. الخبز. كيف يموتوا على الخبز؟ باينة بلي راح ياكلوها بالخبز. وش يا ري. يا ودي الله يحفظك يا ودي الشيخ. راه. والله ساندويتش يعطيك الصحة. ما نخليكش تفوت صاي، ما تفوتش مادام تهضر ما تفوتش. قيم الكسكروت ما نخليك تفوت. شحال تعطيه من 10؟ 9 على 10. ما عجبتنيش، اعطيه 10. كفاية يمشي. شوف راه ما تعاودش، راه ما تعاودش، ما تزيدش ترجع هنا. انا قلت لك صبر تشوف نبدلو هذا من الصباح. هو ايش نديرو النشرة والله، نديرو شي قران بدخل البركة في هذا الحانوت. هيا جاك زبون، ما يهمناش ما يهمناش. ريقل كيما موالف ريقل. بشحال؟ كاران مع مايونيز. ما تاكلوا غير الكاران، كلوا الكبده، كبده مليحة، ما با دخلي دراهم. انا نحوس نبي المستقبل تاعي، هما ياكلوا في الفريت ب10. ما ترجعش، انا قلت لك. نحطوا هذه الطيب، نزيدو نحطوا الفريت الطيب ونستناو. رانا نسترزقوا خوتي اليوم، هذا ما حبش خلاص. بصح كاينه حاجة يا خوتي، الفريجيدار هذا علاه ما يمشيش، ما يمشيش يشربوا في الكازوز. حط كان ديكور هنا فيه الاسم فيه كلش. اش خصك انت فريت؟ كون ماشي شوية ما نخدملكش، كون ماشي نحوس نتزوج راني في نص ساعة نستنى. ما نمدلكش. هز هز برك وخرج، هز. يا خويا. دخلنا الصومت يا صاي ترفهنا دوك. راني جاي راني جاي. واش خصك؟ frites omelette مع مايونيز مريقله تستاهل. اخ سرحنا خويا، راك طولت شوية. ما فاتتش même pas 2 ثواني. ارواح هز الكاسكروت تاعك وحدك، من مجي. ارواح هزو دي الله ما تدي. ارواح هزو. طولت، ارواح ارواح. ارقد ارقد. طولت. تحبوا الهضرة déjà وين راهي القلايه نسيحوا عليه. يا خوتي الكاسكروط هذا على بالي. لا انا ما نقدرش ناكلو، نحوس ناكل، انا نحوس ناكل. هيا خويا، هذا تهلا. jamais demanda في حاجة قبل ما اللي يجي بقات الغاشي. لي لازم نطيشوه في la poubelle. واش راح دير؟ كاران هريسه، اي روحي. انا خوتي خلاص دبرست. هيا في حق. نص الخدمة كاملة رميتها في la poubelle على خويا. بالكم. هيا دير الموسيقى ولا عود يتبدل الموضوع يا خوتي، ما بقاش قد اللي فات. خوتي صاي، انا كنت نفكر باللي راح نضمن المستقبل، راح نتزوج سوا. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. تستاهل تستاهل. كران عطيوه الهريسه، ريقل له الهريسه. هذا على بالي copyright، الواحد ما عنده الزهر روزي. حبيبنا هاوي رانا نباتو. يصبر، راني كنت نطفي هنا يا خوتي. نبداو نطيبوا لهم في الكبده en cas كش ما واحد ي demande بدا والله انا نصوفيو معاه. الكبده ب 30 خوتي، غاليه، ماشي كيما الساندويتش هذا تاع كراندي تاع 10,000. ثلاثة تاع les sandwichs لازم سلام، تكون وش عندك حالك؟ مخ تجاري. استنى كيما موالف، خف روحك شويه، تعرف الخدمة وراها مزيره الحالة وتعرف. عيني نمدهم لك. هيا خوتي، خصنا يجونا بزاف زبائن، على راهم يجيو بالواحد. Normalement خصني publicité، لازم ندير publicité عند نوميديا les œufs. هيا خويا تهلا، ساندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. يا ربي يهديك، وراه الغاشي راكم تجيو بالواحد. لازم لكم publicité عند راح لي اسمها. طولت، راني في نص ساعة نستنى. ما طولت، الساعة تاعك هي اللي فاسده. دير لك ساندويتش بنكهه la poubelle. نروحوا للمقله، واش نلاحو؟ نديروا الكبده تقلى. هذا واش عنده؟ واش السلام عنده؟ عليكم، كاسكروت. واش خويا، ريقلنا واحد. دومونديو الكبده على يا على بارك الله. حاسديني خوتي هذا الحساد، هذو ما تاع ال quartier. خاص غير يجي واحد يقول لي كرديلي، يقول لي كرديلي، نفوتوا للمخزون. مرحبا مرحبا، واش خصك حبيبي؟ واش خصك؟ مريقلة، تستاهل تستاهل، malgré رخيصة بصح تستاهل. هاي هز. يا خويا. ارجع غدوه ارجع. نروحوا نعيطوا. وعليكم السلام. هيا خوتنا هيا خوتنا، كرانطيطه كرانطيطه. واش خصك خويا العزيز؟ ريقل ريقل ساندويتش. معليش، تستاهل تستاهل. les hommes، هيا ها الهريسه. حبيبنا هاوي رانا نباتو. ومرحبا يا ودي بك الله يحفظك وارجع الشيخ. مرة الله اخرى. الساندويتش. Malgré يهضر بزاف يا خوتي، بصح لازم تكون عندك مخ تجاري. كي يكون عندك مخ تجاري الناس يعاودوا يرجعوا لك، ماشي واحد يدخل تقول انت ريك ب la poubelle ولا تقول له ما ترجعش كيما يقولوا الناس. انا ما قلتش هكا، كيما يقول. السلام عليكم، واش خويا، ريقلنا واحد. ريقل لك واحد، تستاهل زوج كبده، تستاهل الحبيب، تستاهل مايونيز. ريقل دوبلي له المايونيز، دوبلي له. ما يا نقدرش كيف. صديق، راني مازالني نستنى. هذا عندكم، اسمح لي اسمح لي تسمح لي. يا تستاهل. بارك الله. تستاهل خوتي. هذا على ما يمشيش. ما تقوليش ما تقوليش دمر بالك البريزه ماهيش راكبه. كوكاكولا اشرب هنا موت لي. دمروني. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. حبيبنا انت ترفه شويه، تاكل غير في الفريت، انت تاكل غير في خوتي من الفيد بزاف لقيت واحد الفعاليه، يا ربي تصلح. قبل ما يجي الغاشي. اقفل الكراج عليه. لا ما نخدمش ما نخدمش، راح راح سيد خرج. خويا. مفتاح عندي، سيد خرج راح. كيما هاك. وحدك ماشي وحدك، ما يهمنيش، ما نخدمش، سيد خرج. طولت بزاف، ساندويتش تربى في عزك خو. تربى في عزي. يا حاولني حاولني نحلك الكراج، حاولني ما نحلش. تربى في عزي، اقعد ثم اقعد ثم. اليوم نفوتك للمخزون. روح جيب باباك، روح تشكي روح تشكي. اسمع déjà موت موت، ارقد ارقد. تربى في عزي، تربى في ارقد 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 ارقد. الهضرة هذه ما تهضروها ليش هنا في الحانوت؟ سمعت ولا ما سمعتش؟ انا مول الشي، انا اليوم او راح كان في المخزن. نزيدو نحطو الكبده، نحطو الفريت ونستناو، نحطو الكران ونستناو. اي شكون حفف لك؟ انتقموا منك انت حبيبنا، داروا لك جبل في هيا روح وما ترجع شيء. او دخلت نص جديد اخوتي، سيوم فرميو عليه. اسوأ فريجيدار شريته في حياتي هذا، باين la marque كوندور خوتي، ما فيه بريزه، ما يصلح، واقف كيما les agios تاع الجامعه، ما عندهم حتى معنى. الرايس، معليش تريق لنا ساندويتش. راه هنا خوتي نسيو نشريو كش ما حاجة نعاونو بها رواحنا. عندنا four اضافي، عندنا القلايه، four ب 500، اشري ال four ب 500، معليش نعاونو رواحنا خوتي، درام كاين. اوه هذا هو ال four جديد، وش يطيب؟ معليش. معليش. كرام. تستنى ساندويتش. واش خصك انت؟ انت كرهت منك حبيبنا، روح روح نخدم لك فوق القلب، قادر خويا. قادر نتفلك في الكاسكروط. انت روح ما ترجعش، روح. انت حسبو راه يقول لي ويش السلعة حبيبنا، ما تصر. اوه الكبده تستاهل تستاهل. قول لي ويش. لا الهريسه. العزيز انت نحتاجو كيما اللي دومونديو لنا في الكاران هذاك ما درناش. دوكا واش خصنا؟ دوكا نستناو الزبائن، نزيدو ندخلو دراهم، نكبرو الحانوت. راني خوتي قاعد نحلم في المستقبل تاعي، مستقبلي نصب عيني. ودوكا التلفزيون هذا يبقى ياكل في التريسيتي هكا ما يطفاش. كيف نطفيوه؟ خسارة الدراهم ما نقدرش نطفيه. واش خويا كنت تيريو بحجرة كران. يا انتوما نخدم معاكم سمانه نصور 20 mille. هاهم الزبائن demandé الكبده، راك حط اخويا العزيز. دوك نريقليك وحده كبده مايونيز تستاهل، ندوبليك المايونيز تستاهل. يا العزيز ارجع غدوه، ارجع غدوه demandé الكبده. كثر من الكبده، كثر. هذا واش خصو يا ربي الكبده كران. ارقد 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 من صباح تاكل في الكران ما تشبعش انت، ما عندكش القو في فمك ضل تاكل. اقفل اقفل، ارواح ارواح. اليوم هذا عنده ساندويتش كبده تستاهل، تستاهل خويا العزيز، تستاهل كبده، تستاهل مايونيز، تستاهل اي حاجة راك حابها. ما تخليش تستاهل. هات بوس. لا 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 خوتي اكتشفت حاجة، باعوا لي four مكسر ما حبش يمشي. 500 راحتها. لا نوض يا راحوا دراهمي. بالك نخلصوا تريسيتي يعاود يمشي. يا ربي يمشي. راحوا صايف شلت خوتي. non لازم ندير لل réparer. ساندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. ساندويتش. ارقد ارقد. ال four فاز يقول لي fermé fermé ال garage. ارواح ارواح اليوم والله ما تخرج.